السلام عليكم. من مطبخ ممزو دائما نقدم لكم اليوم بوري نتاع الجلبانة بالدجاج واكومبانيي دان ريزوتو. نبداو. عندنا بلاصوص تاع الدجاج، عندنا دجاج، بصل يابس حوالي بصله كبيره مقطعه، مغرفه تاع الثوم، قطع تاع جبن، ملعقه زبده، موطارد، قليل من حوالي ملعقه تاع القهوه تاع الديسير تاع لا موطارد، والمعجون طماطم تاع العلبه. عندنا كاس تاع زوج كيسان تاع الجلبانه، وعندنا بصل اخضر باش نسوطي به الجلبانه، وعندنا كاس تاع الرز ماشي مملوء، عندنا فلفل كحل كركم وزعتران، عندنا مرق الدجاج باش صنع بيتي باش نمرق به الريزوطو تاعنا. ونعاود المقادير. عندنا اطراف دجاج زوج ورق تاع رند، بصله يابسه كبيره مقطعه، 3 بصلات صغار خضوره، عندنا زوج كيسان تاع جلبانه، مغرفه تاع زبده، قطع تاع الجبن، عندنا ملعقتين، حوالي ملعقتين خاطر مش راح ندير كاع هاد الكميه، ملعقتين تاع الثوم مدروس، ملعقه تاع الديسير تاع الموطارد، ملعقه ديسير تاع معجون العلبه تاع طماطم، زعترة فلفل كحل وكركم، وماء ماء للتمريق الريزوتو. واللي ما عندهاش بويون واجد في الدار ولا حاجه، معليش دير جامبو في شويه تاع الماء وتمرق به الرز تاعها، وكاس تاع الرز ماشي لاخر دركا، ماشي عفوا ماشي مملوء. الان ننتقل الى مرحله التحضير. انا دركا نبداو التحضير. ندير شويه زيت في المقله تاعي، نزيد شويه زبده، نخليها تذوب، فوالا. ندير شويه بصل برك، كميه نصف الكميه لهنا ونصف الكميه نسحقها للدجاج. فوالا، نخلي البصل تاعي الله يسرع، نزيد شويه النار، ندير وقت الرند، ندير الملح، شويه تاع كركم، ندير شويه زياده باش الرز تاعي ياخذ لون، شويه فلفل كحل ماشي بزاف، زعترة ندير شويه زياده، ندير شويه تاع الثوم، شويه برك، ونقلي الكل. نخليه نعاود لكم. هاو تقلى البصل تاعي، واني دوك اضفت شويه الروز تاعي يزيد يتقلى معاه، كمل راني نقلي فيه. فوالا، لازم يتقلى مليح الروز قبل ما نديرلو المرقه، يشرب لي هذوك التوابل والبصل. نبقى نقلب فيه. ها هوني درت الروز تاعي، الكاس تاعي تاع الروز، ونبقى نقلي فيه حتى يشرب لي هذوك التوابل والبصل. راني بدلت المقله خاطر الاخرى شويه صغيره، ما ترفتش الروز يبقى دوبلي، ما ترفتش دوبلي في الحجم، يتضاعف. نبقى نقلي فيه هكذا، نزيد له شويه تاع الكركم باش ياخذ ليه لون شباب، نسحق اللون هذاك.
راكم تشوفوا مازال ما درتش لا قطع تاع راني نقلي في الروز، والروز بيض ماشي يتوفي، ماشي هذاك المفور ولا الروز سامبل. فوالا دركا كي ولا هكا شفاف نمرق بالبوليون تاعي. بسم الله. فوالا هكذا نخليه كيولي يغلي، نقص له ونخليه يشرب لي كم الكميه تاع الماء هذه نخليها تشربها، نقص له ونخليه على نار قليله حتى يشرب كامل هذا. هكذا رانا انتهينا من الروز نتاعنا. قبل ما نغلق عليه ندير قطعات، زوج قطع صغار، قطعه تاع الفرماج راني نفتت فيها نديرها له لداخل. ما درتش الملح بزاف في الروز، رغم ان الروز يحب الملح، خاطر المرقه نتاعي مالحه، مرقتي طايبه بالملح. راني درت شويه حق البصل قبيلات. صافي هكذا نغطي ونعاودو نلتقلو المرحله الجايه. ولينا دوكا باش نديرو لو صوتي تاع الجلبانه تاعنا. نصوتي الجلبانه، نزيد شويه ندير البصل تاعي، كميه تاع البصل في كامله شويه، ندير فلفل كحل، ملح، شويه تاع الثوم ثاني، نخلي البصل تاعي، الخضر ماشي كيما اليابس بالخف يذوب. نقلي شويه غير يخرج شويه الماء تاعو، ندير معاه جلبانه. فوالا فوالا الروز تاعنا راه يطيب هنايا، الجلبانه تاعنا راه يطيب منا باش ما نضيعوش الوقت. فوالا نصوتيها شويه، نزيد شويه للنار. فوالا فوالا نديرها تقلى لي شويه. من بعد نمرقها ونخليها طيب باش من بعد نرفيها ونوجدها. فوالا دوكا نمرقها. هادو هما المراحل تاع الطبق تاعنا اليوم. مازال نزيدو مرحله اخيره، نحول هذه نديرها طيب، نخليها طيب على نار هاديه كيف كيف، ونكملو المرحله الثالثه تاع الطبق تاعنا. دركا حباباتي نعاودو دوكا نروحو للمرحله الثالثه نتاع البلاط تاعنا. ندير كيف كيف شويه زيت، ندير شويه زبده ونخليها تسخن، نزيد النار شويه.
فوالا ذوب لي برك هذيك شويه تاع زبده. ندير البصل تاعي ماشي كامل، شويه برك نصف الكميه. انا اللي قطعت بزاف طعامو، حبه كبيره بزاف دونك درت نفس الكميه هكذايا. نزيد لها شويه الماء كيف نقلي البصله تاعي، ملح نفس توابل، فلفل كحل، كركم، وزعتر. نخلي الروندي تاعي كيف. البنه لازم تكون وحده، المراحل ثلاثه هذو اللي درتهم لكم البنه لازم تكون كيف. نخلي البصل تاعي، زيد شويه ثوم، هكذا. كي يولي في هذه المرحله ندير الدجاج تاعي، نزيد نملح شويه الدجاج، شويه برك، شوفوا كميه قليله ماشي كبيره. المهم المقادير اللي راني دايرتها هما بحوالي 3 اشخاص. تقدر الام الا كانوا عندها 4 ماشي مشكله، ياكلوا كما يقولوا القدره كي طيب ياكلوا كاع يغمسوا كاع. حنا في الجزائر هكذا طيبوا قديره وناكلوا منها كامل. نخلي الدجاج تاعي حتى يبدا اللون تاعو يولي شغل بيض، فوالا يشرب التوابل هكذايا. نساعفو، فوالا نقلبها فوالا. راني نخلي نزيد الغرفه تاعي تاع القهوه تاع لاموطا نكملها. نخليه يشرب ثاني كميه الموطا هذه. فوالا هكذايا. في هذه المرحله بعد هذا شويه ندير الغرفه تاع القهوه تاع طوناطيش، لازم تقلع لي باش نحلها لاسيديتي.
الهدف من المغرفه تاع الطوماطيش ماشي باش ندير صوص طوماط، باش تفهموني، باش ندير تعكيره وبنه خاصه لهاد لاصوص. هاد لاصوص اللي نديرها بالدجاج، ماشي باش نديرها تسمى مرقه حمراء، صوص حمراء، لا لا، هادي باش تعطيني لون خاص لاصوص تاعي. نقلي توجور هنا نخلي المليح، شوفوا الدجاج تاعي كيفاش راهو، فوالا شوفوا حتى البصل هذا راهو دار كامل. دركا هذه المرحله نسيت ما قلت لكمش في المقادير، لازم لي علبه من الياقوت الطبيعي، علبه ياقوت طبيعي اللي نديرها له مباشره. هكذايا حاجه سهله بنينه، ونقدروا منين ذاك نفرحوا وليداتنا بالخميس ولا بالجمعه، كيكون حاضر، كيكون هكا طريف تاع الدجاج واجد في الدار، لازم يفرح الوليدات. حاجه بسيطه نقدروا ننوعوا في الاكل تاعنا. الحمد لله الجزائر معمره بالتنويع. ها هي لاصوص تاعي كيفاش جات، نخليه يغلي شويه ومن بعد نورمالمون هذاك القطع تاع الدجاج راهي طابت، خاطر رقيقه كما راكم تشوفوا، وعلى بالكم الدجاج ما فيش الروح، مع راني قليته مليح. نزيد له قطعه تاع الجبن، اللي تحب دير اكثر تقدر ديره، انا راني نطيب على حسب اقتصاد البيت. ندير له قطعه من الجبن هكذايا، نخليها تذوب معاه ونطفي عليه، والدجاج تاعنا راه واجد باش نقدموه. هكذا اختي نروح نكمل المرحله تاع الرز والجلبانه اون بوري ونقدمها لكم في طبق التقديم. فوالا هاي لا بوري تاعنا، هاني رحيتها، تشوفوا الجلبانه تاعنا هاي طابت واني رحيتها. دركا كاين اون دانيير ايطاب ندير لها، لازم نديرها فوق النار ونشرب لها شويه تاع الزبده، هذا ما كان كيما لا بوري تاع البطاطا. فوالا نديرها هكذايا فوق النار، لونها يهبل. احنا موالفين ولادنا ياكلوا الجلبانه حب حب، بلا كي نديروا لهم هكا نكلخوا لهم. فوالا ندير لها النار، ندير لها قطعه تاع زبده، فوالا غرفه تاع الزبده هذيك، ونشربها لها كيما لابيل، ونسيي نشفها فوق النار هكذايا تذوب هذيك الطريقه تاع الزبده. نحاول نشفها شويه تجينا بنينه وحاجه جديده. هذه دوك تجربوها تاكلوها مع الريزوتو، فن حاجه هايله. نبدلو العصري، صافات نشفها شويه. هيا
هاي درت ليها هذيك الزبده. هكذا بزاف. دوكا انتهينا من المراحل كامل. دركا نروحو لطبق التقديم. ها هوليك خواتاتي راني وجدتهم. المراحل تاعنا ثلاثه اللي هي عباره عن الريزوتو، لاصوص بولي هذيك اللي درناها. ها هو اللون اللي قلت لكم عليه علاش استعملت المغرفه تاع القهوه تاع الطوماطيش تاع العلبه. ها هي لابوري تاعنا تاع الجلبانه. ودوك ندوق. راني درت اون بريزونطاسيون هكا كل وحده كيفاش تشبح. اللي تحب تحطو كامل تحطو، اللي تحب تحط لابوري تاع الجلبانه منا والدجاج ملهيه واش عليه الحصون. الاذواق تختلف. انا عجبني هكذايا وانتم دبروا راسكم. هسه نشوفوا ندوقوا النتيجه. بسم الله. راكم تشوفوا راها مفلفل. ندو شويه تاع لابيغي طريف تاع الدجاج. نزيد شويه، نسرد شويه من لابيغي هذيا. بالحلا ما نقولكمش. نزيد في 3. بسم الله. جربوه خواتاتي ما تندموش. اذا هكذا تنهي ماما زو معكم الحصه تاع اليوم والفيديو تاع اليوم، والى اللقاء ان شاء الله في فكره جديده. ما تنساوش تشجعوني. بقاو على خير.